هل عم تعاني من الشخير وعم تأثر على حياتك أو حياتك الشخصية؟ الشخير له أسبابه، أول شيء بيقدر يجي من وراء تسكير بالمنخار، بالزلعيم أو كعب لسان، وكل مشكلة لها حلها. أول شيء اللي بينعمل هو تخطيط نوم تنشوف قد إيه الواحد بيشنخر، في حل غير جراحي وحل جراحي. الحل الغير جراحي بيعتمد على مكنه بحطوها وقت الشخص بيكون نايم تيعطي اكسجين للجسم وينتعش الجسم ويخف التشنخور ووقف التنفس. وحل الجراحه حل بسيط بيشمل الى فتح مجرى الهواء وتوسيع الحنجره بطريقه بسيطه بيودي الى خف الشخير وتحسن العلاقه مع الشريك.